الاسم حاتم جمعة البراوي في مدينة بيت لاهيا. للأمانة المشروع هذا ممتاز كثير جدا، وبساعد المزارع وبساعد اللي بده يستفيد من الكابونة، لأن البضاعة عندنا هنا بعد أيام بتنباعش. احنا ايامنا ما يبقى عندنا قطيف كمية يعني مطلوبة، لازم نجيب لكم من 5 انفار 6 انفار عشان يساعدونا، عشان ياخذوا اجار وهم بيستفيدوا واحنا بنستفيد برضه. للأمانة المشروع تبعكم ساهم كثير مع المزارع، بس أنا بحب إنه المشروع يتقدم بزيادة أكثر، وبنشكر كل من ساهم في هذا المشروع. السلة اللي جبتوا لنا اياها اليوم، اللي جبتوا لنا اياها يعني على كل الحال يعني بتسد احتياجاتنا. يعني كان الاطفال مثلا فيش عندهم خيار ببلوا ريقهم زي هيك، هيني حطيت لهم، وبيبقى فيش عندي احيانا شيء بقلي لهم بطاطا. يعني البطاطا هي اساس البيت، بدك الصحيح، هي والبندوره. لمن دون بطاطا او بندورة بقدرش ادبر لهم طبخه ياكلوها البنات.